بروح انت تسأل لخا زيهم محازوتي يوم ازي سامي ازي ادما فانايا ازبك اخاسي الكيو كوبس توم كالوت محازتك اخا ماما حدا قلتكم سنة بحواري الصوتون نمنتاي لعي زتفلو يسلزخون يخون بزعنا أقربوا من كما يعلاتكم زودر أنتي كوريو أبناي بروح بيت مرتزلو قلق قلعو زتفلي بحر سلازلو ومس حبير ما يصوتو كم زد ما حدا وان يقاتم يو بروح سباتنا نوع علم فوليز قبرم نجر انتي مخانو تفلت ديخا مالكو الصوت حدا ايو قلق وان حبر قربات كبدات سبنة كألتهم من كفل علي يخاليو أما لها خطأهم ويقعنقهم وين كفل علي يخاليو إذا ما فلالات زيهم دما نقول لسب إن عارسو سباق نخلوه يقبرو كلنا تماثلت انت نخون نيرنا بزوح ده سيبلو نيرو حكي دبروه بابا ولك إيخا حز قصانة مزمار ويون مدرافت فتي حقي استحسبو منات أرسلة تقبر طرح كي تزمر ويكعا خي تدرف انت تخلكل زي مالك أيكونن ريخة كل السب زبركتو زخون نجار اللوا نقولوا نمكتات كنفتنن مننتهم كنقبلن كلنا حقوسات كخونو كنقبرو نخالينا شعود ما بحوار من صوات من زنقع محقوسي قبره سلازي سلتفليو تراح كوصواتا خنارخم يولن مالتيو اوه قوبز ودي بزي دما محازوت نخفترو تحقزو ميخا مالتيو نعبر هو دي استفلاليو عينتات سب زلو سئلي نسأل بقومت مع رجيرنا استفلال عينت حبرن منتن وسيخنا نسألهم رايو دي ازي سغرو سليميو ازي دما كوعي غيرو الو قوبز ودي بأفلالينا حدا كنكون كدنا كبابنا زحاشي يخون نسخا صبوك تكون كلها قالوا سبات ون صبوك نخونو أبنتي خا تخون صح كلهم بحوار نسخ الصوت وكحطوميه لك على خزودي كوبز بروهي ኣብ ጠንካራ ማሕበራዊ ርክብ ዘለዎ ሕብረተሰብ ውሽጢ ኣባል ዝኾኑ ህፃናት ጽቡቕ ማሕበራዊ ርክብ ድሕነቶም ዝተሓለወን ሕጉሳትን ይኾኑ ገለገለ እዋን ህፃናት ብምኽንያት መልክዖም ወይ ካብ ዝተፈለየ ማሕበረሰብ ስለ ዝመፁ ካብ ጸወታ ክግለሉ ይኽእሉ እዮም እዚ ድማ ናይ ብሕታውነትን ካብ ማሕበረሰብ ናይ ምንጻልን ስምዒት ክስምዖም ክገብር ይኽእል እዩ ኩልና ብመልክዕና ብእምነትና ወይ ብኽእለትና ዝተፈላለዩ መግለጽታት ከም ዘለና ክነስተብለ ኣለና እዞም ኣፈላላየት ብሓጎስ ምቕባልን ክኽበሩን ምግባር ይግባእ ወለደስ ተብሉ ደቅኹም ምስ ካልኦት ተፋቒርካን ተሓባቢርካን ምንባር ዝመሃሩ ካባኹም እዩ ምስ ኣፈላላያትና ብሓባር ከም ንደምቕ ነምህሮም እዚ መልእኽቲ ካብ ሚንደሮ ፋውንዴሽን ብዝተረኸበ ሓገዝ ብዓለም ለኸ ምድሓን ኮሚቴ IRC ምስ ቢሮ ትምህርትን ቢሮ ጥዕናን ክልል ትግራይ ብምትሕባር እናተዳለወ ዝቐርብ እዩ